عسلامة، مرحبا بكم. اليوم باش نعمل لكم وصفة بنينة بنينة برشا، أكيد وصفة تونسية زمنية، تلقاوها في الجنوب التونسي، يقولوا لها مطبقة، لكن احنا في الشمال الغربي نقولوا لها محجوبة. فيها astuce هكا إضافي على جماعة الجنوب. نحن نعملوا معاها سلطة المشوية، نفس ال principe، نعملوها باللية كما تشوفوا هكايا، لية متاع علوش معاه شوية هريسة، شوية ثوم، شوية تابل. كما تشوفوا نحضروا السلطة المشوية ونحضروا زادة الخبيزات اللي يكون بالسميد، شوية فرينة، ملح، شوية خميرة متاع جاتو، ونحضروا خبيزاتنا. تلقاو الوصفة هذه على قناتي على اليوتيوب. بالحق حاجة بنينة بنينة برشا، نجموا تجربوها وتقولوا لي رايكم في المحجوبة التونسية.